يا أمين الليل طرف صدري يا أمين، ضيقت فيه الطواري وسجيت وسريت، أحسب ان صدري دواوين قصر البابطين يوم شرعها الجابر بعد حرب الكويت. ما دريت انه من الضيق مجلس بيض طين، لأن حاولت اتصبر ولكن ما قويت. وهنيك تقدر تشوف من حطك عوين، ولا انا لو شفت زوله من بعيد استحيت. علم اللي ينكر الطيب والعشرة سنين، علم اللي بعت غيره وغيره ما شريت، قل هنا بعد ساعة زمانة مسافرين، لا سلو في ليلة السبت هالبنت السبيت. انكسر غصن المواصل على جسر الحنين، بعد ما هز هوى الشوق وبغلط المبيت. لا يبي في صاحبي يشري القلب الحزين، لا يعاتبني على ترجمة فكره وبيت. والله اني ما كتبت رضا للسامعين، لا كتبت لجل تنشر حروفه، ما شيت اكتبه من طعنت العشق لجنب المتين، طعنت اللي طبت منها ومنها ما شكيت. ودنا بالقرب والقرب عيه لا يحين، كل ما لانت له الروح قلبه يستميت. وهنيه يرقد الليل ما بيح سكنين، ولا انا يرفع صوت المساجد ما غفيت. علموه ان الفارق على المشتاق شيء، وعلموه ان كان ناسي ترى اني ما نسيت. حافظ حبه وقدره ولا عذر سمين، مثل حفظي للامانه حبي للكويت وسلامتك.